اهلا بيكم يا بنات في فيديو جديد. النهارده هشارككم 3 وصفات ناجحين جدا لتجاعيد البشرة وتبييض البشرة. الوصفات دي هتخليكي ما تحتاجيش لاي مكياج، خصوصا كمان ان احنا داخلين على شهر رمضان. كل سنة وانتم طيبين. ال3 وصفات كلهم كويسين وناجحين. اختاري الوصفة الاسهل والمكوناتها متوفرة عندك. هنبدأ على طول بالوصفات ونشوف مكوناتها وكمان طريقة الاستخدام بتاعها. اول حاجة هحتاج لمعلقتين من نشا دقيق الذرة. تقدري تضاعفي الكمية زي ما انت حابة. وهحتاج كمان معاه للشاي الاخضر، ده شاي اخضر باكت عادي، هضيفه على كوباية مية مغلية. وهاخد المية اخلطها مع النشا. كل اللي انا هحتاجه ان انا هحتاج اخلطه بحيث يديني قوام كريمي. هضيف جزء بجزء، ولما يوصل للقوام المناسب هنشوف شكله دلوقتي هيكون ايه. زي ما انتوا شايفين كده، ده القوام اللي انا محتاجاه. بعد كده هحتاج لمية الورد، هضيف منها معلقة كاملة. وبعد كده هخلطهم كويس مع بعض. كده الوصفة بقت جاهزة معايا للاستخدام. الاستخدام بتاعها بسيط جدا. هنقوم بتوزيعها على البشرة بالشكل ده، واتركيها لمدة 20 دقيقة. بعد 20 دقيقة هنبدأ بفرك كده خفيف، وبعد كده هتغسلي بالمية العادية خالص. تقدري تستخدمي الوصفة يوميا، كل يوم قبل النوم تقدري تستخدميها. وكمان تقدري تحتفظي بيها في عبوة لمدة اسبوع، مش اكتر من كده. دي كانت الوصفة الاولى. الوصفة جميلة جدا والنتيجة بتاعتها كويسة، وكمان هتبان معاكي النتيجة من اول مرة استخدام. بعد كده بقى دي نروح الوصفة التانية ونشوف المكونات بتاعتها وكمان طريقة الاستخدام. هنحتاج معلقتين من نشا دقيق الذرة، وهحتاج لزيت الزيتون. هاخد جزء من الزيت وهضيف بحيث ان يكون معايا القوام كريمي. هضيف جزء بجزء وهخلطه كويس، وهوريكم الشكل النهائي والقوام اللي انا محتاجاه هيكون شكله ايه. زي ما انتوا شايفين كده، ده القوام المطلوب. القوام بتاعها بقى كريمي بالشكل ده. كده الوصفة بقت جاهزة معايا. كمان هحتفظ بيها في عبوة. بالنسبة للاستخدام بتاعها، الاستخدام بسيط جدا. هاخد جزء من الكريم كده وهوزعه على البشرة كلها كده، وبعد كده هتركها لمدة 20 دقيقة. بعد مرور 20 دقيقة هبدأ بفرك خفيف كده للكريم، وبعد كده اغسل بشرتي بالمية العادية خالص. النتيجة بتاعتها هتكون كويسة جدا وهتبان معاكي كمان من اول استخدام. استخدميها كل يوم يوميا، وان شاء الله هتكون النتيجة كويسة. الوصفة الثالثة وهي عبارة عن تونر لتبييض البشرة وكمان توحيد اللون بتاعها. هجيب الشاي الاخضر اللي انا حضرته، وهاخد منه معلقتين كبار. وبعد كده هجيب زيت الزيتون وهاخد منه معلقة كبيرة. وبعد كده هخلطهم كويس مع بعض.
هحتاج كمان لمية الورد، هاخد معلقة كبيرة من مية الورد، وبعد كده هخلط المكونات كلها مع بعض كويس. الخلطة دي يا بنات عبارة عن تونر لتبييض وتوحيد لون البشرة. بعد التونر ده والله مش هتحتاجي لأي مكياج، بشرتك هتكون صافية بدون تجاعيد بدون أي هالات سودة. بالنسبة لاستخدام التونر هيكون يوم بعد يوم، يعني تقدري تستخدميه 3 مرات في الأسبوع. هتوزعيه كله على البشرة كاملة، هتتركيه لمدة 15 دقيقة. بعد كده تغسلي وشك بالمية العادية. خطوة مهمة كمان ما تنسيهاش وهي ترطيب البشرة كمان بعدها. وبكده تكون خلصت وصفاتنا النهاردة. اتمنى تكون عجبتكم واستفدتوا منها. ما تنسوش اللايك، ولو انت لسه جديدة بالقناة اشتركي عشان تتابعيني وما تفوتكيش الوصفات الجديدة الجاية. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد على خير. باي باي.